وسم التبوريدة كيحسس اي مغربي بالاعتزاز والافتخار بسبب هذا التراث الى يومنا هذا. موسم التبوريدة والفانتازيا تراث مغربي عريق كيرجع التاريخ ديالو للقرون الوسطى، اللي تتكون من الصربه واللي كيترأس المقدم. ماشي اي واحد خاصو يكون مقدم، المقدم اللي تكون عنده خبره ديال سنين وديال سنوات اللي كتبين المهارة ديالو باش يترأس هذيك الصربه باش تكون الطلقة زوينة. هاد التراث هذا، مرحبا بكم في الفيديو اللي غنبين لكم على التراث اللي كيرمي الحماس واللي كيحسس كل مغربي بالفخر والاعتزاز الى يومنا هذا. الصربه كتكون من ثلاثة الحوايج، اول وحده هي الفرسان، ثاني حاجة هو الخيل، ثالث حاجة هي اللبسه التقليدية على حساب التراث ديالنا. الفرسان ديما كيترأس من واحد هو اللي تكون الوسط تيتسمى المقدم، وتتكون اللبسه ديالو مبدله على كاع دوك اللي معاه، كاع دوك الخيال اللي راكبين معاه. المقدم شنو هو الدور ديالو؟ الا كان المقدم محترف راه الضربة تتكون محترفه، ولا كان حيت تتكون عنده المسؤولية الكبيرة، هو اللي تيتكلف بالصف وتيعطيهم الامر هو اللي تيقادم. الا كانوا غاديين مثلا غاديين بدا التبوريده غاديين تيجريو بالعود، وشي واحد خرج على الصف تيقول لي ادخل العود ادخل العود، تبدا يعطيهم، وكل مع تبدا يقرب تيقول لهم هذيك اللعيبة ديال هب. الا كان طلقه زوينة تالغياطه تيحبسوا تيديروا اللقطة زوينة وتيبداو يعطيوك الضربة. الا كانت ضربه زوينة حتى النشاط تكون ضربه زوينة بحال هذه اللي صورتها دابا انايا. اول حاجة خاصهم يديروها شناهي؟ هي كيدوشوا العود. وهاد المرحلة هذه اللي هي جزء لا يتجزأ من موسم التبوريده ومن الطقوس والتقاليد المغربية العريقه، يعني التدواش اللي تيعطي واحد القيمة وتيبين واحد الفخر اللي تيبين العود. ثاني حاجة كيوجد الخيل نفسيا وجسديا، يعني التدواش تيعطي واحد الراحة وواحد النفسية، حيت تيوجدوا لواحد المهمة ماشي سهلة اللي فيها التعب ديال بصح وفيها مجهود بدني وجسدي ونفسي، ومع الطلقة وداك الشيء تكون ناضي والعود نقي يا سلام. وثالث حاجة اللي مهمة للخيال، علاش يدوش العود ديالو قبل ما يبدا؟ العود الا كان نقي تيرمي واحد الصورة على الخيال والعائلة ديالو والقبيله ديالو بان هذا العود هذا نقي ومولاه نقي ومفتخر ويستاهل يكون عنده عود. يعني ماشي اي واحد تيكون عود، تيكون قاد به والنقاء وتعطي واحد الصورة اللي صوره فيك فيها الكثير من الجمالية وعود نقي والفارس واللبسه داك الشيء تيكون مفرقع ديال بصح، وتيكون تعطي واحد القيمة كبيرة للعود وللفارس ديالو. تيجي الدور ديال الفارس. الفارس ديما تيلبس واحد اللبسه اللي نقية ديال بصح، وماشي لبسه عشوائية، كل حاجة تيكون عندها الدور ديالها وتتشير لشي حاجة. بحال كل منطقة تكون عندها واحد اللون وواحد اللبسه ديالها، يعني كل منطقة في المغرب عندها اللبسه خاصة بها واللي كتشير ديال هذيك المنطقة اللي فيها، بحال رحامنة، السهول، زعير، سلا، يعني كل لبسه كتشير لهذيك المنطقة. ملي كيوجد الفارس اللبسه ديالو واللي تتكون في واحد الاناقة وواحد الجمالية، تيجي الدور ديال باش تعمر المكحله. صافي هنا وجد العود، وجدنا الفارس، دابا الدور ديال وجد المكحله تعمروها بالبارود. ماشي اي واحد تيعمر، خاص واحد يكون تيعمر ديال بصح، حيت ما كانش يعرف يعمر يقدر يسبب الخونة في الموت ديال الفارس. يعني بحال اللي طرا دابا في تيفلت، خونا عمر ليه المكحله مزيان، من جا طلق بقات مفرقعه عليه. هادشي اللي خاص تكون التعميره زوينة. مع تيبدا يعمر في المكحله تيوجدها للفارس، تتمشي اول حاجة الفرسان والصربه، كل صربه كتعطي التحية للجمهور وكتعطيهم السلام ديالهم، ومن تما باش الله يوليو ينسجموا تتكون انطلاقة، تتبدا التسخينات.